اللي عنده مشكل دابا ديال الضيق ديال التنفس، مضيق عليه الجهاز التنفسي، فيه الكحه. الناس اللي عندهم مثلا داك كيتنخم، عزكم الله، كيتنخم يعني الصدر ديالو عامر. الناس اللي كيدخنوا مهم ليهم هاد العسل ديال التقنديش. الناس اللي كيديروا الشيشه مزيان ليهم هاد التقنديش، العسل ديالها. الناس اللي عندهم الكحه كيبقاو يكحوا وقت البرد ولا بلا برد، راه مزيان ليهم هاد العسل ديال التقنديش. الناس اللي عندهم مشكل ديال الضيق ديال هاد التنفس اللي جاي السبب ديالو من الرئه، يعني الرئه يعني عامره، العسل ديال التقنديش هو اللي كينقي، هو اللي كيحيد داك البلغم، هو اللي كينقي الصدر، هو اللي كيسخن واحد الدرجه ديال السخونيه، لانه كيحيد لنا الرطوبه. العسل ديال التقنديش مهم الناس اللي عندهم البروده ديال الجسم. العسل ديال التقنديش، العسل ديال التقنديش مهم بزاف في هاد الوقيته ديال البرد. هاد العسل ديال التقنديش كنشدو واحد المقدار ديال تقريبا 20 غرام بحال هكا، 20 غرام ديال التقنديش بحال هكا، هي هكا 20 غرام تقريبا، هي هادي. وباش تشوفوها عواد هي هادي، تكون ديال الجزائر، تكون صفراء، ما تكونش اللون ديالها قهوي، هي هادي. كنشدو كما قلنا لكم 20 غرام، كنخلطوها مع ربعه ديال العسل، اي عسل، لقيتي اي عسل، يعني ارخص شيء هو ديال الليمون، يقدر يكون ديال الاعشاب، يقدر يكون ديال السيدر، يقدر يكون ديال التغموس، يقدر يكون ديال الزعتر، يقدر يكون ديال الشوك. المهم عسل يكون مزيان وتستعملوه. كناخذوا معلقه بعد الفطور، ومعلقه بعد الغداء، ومعلقه بعد العشاء، 3 مرات. هذا العسل ديال التقنديش غتشدوا منه 20 غرام مع ربعه ديال العسل كيف ما كان النوع ديالها، واستعملوه. ردوا علينا الخبار. نشكركم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله.